تطلب توصيل، انا اتورط اموت. تودي على السماوه وتشمه بيتنا ببابل، على السماوه تشم ريج ويمون. ماكو، الولد خطيه يموع من الشمس، الولد وين نموع؟ هو يظل ينتظر بالسماوه وانا بالحله انتظره. توصيفهم بعد ماكو. يما براس فرعنا صيدليه، يطب منها على الشارع صيدليه، يلقاني مثل المط واقف بالنص. دلي لا، امي تودي على السماوه وتفرر من هناك المعاوير، يطلع على المهناويه ويطلع على عفش وعلى النجف ويفترنا، يطب لنا الحله. ماكو. اخر مرة قلت الولد قاعد بالكوفي، قلت له ايش عندك هنا؟ قال لي غير امك دلتني هنا. ادري انا معسل، زرت عقل ما عندك، انا معسل، انا قاعد ايش عندي بالكوفي؟ بيتنا شو يسوي بالكوفي؟ ماكو. وهاي يوميا احنا نطلب توصيل، نطلب توصيل، وبالليل تطلع هماتي نسيت شغله والله يمه، وشو ما غير تطلبين هاي البيجات، ترى عايشه عليها، عايشه علينا. هسه خاف تدز الولد المكان ماكو يموت، يدقون الرقم عبالي انا وانا اتورط موتي، تخابرني بتليفوني شلون الولد يموت يرجعون عليه. مستقبل اريد اكمله يمه، كافي توصيل.